هاي اسمها شايله سلاحك وجنك هاده على احد. عنده ثار ويا علو، شلون ياخذه يا ابن عمي؟ ياخذه بالحق يا سما. الحق؟ وشلون نعرف الحق من الباطل؟ والناس تمشي وهي مغمضة عيونها من الخوف يا ابو طارق. انا يمك، انا يمك، وعدوك ادفنه بالجول. وان كان انت عدوي يا ابو طارق. ها؟ انا عدوك؟ وش انت مسودنه؟ صاير بعقل الشيء؟ دم نايف المحيسن بذمة من؟ عمي نايف الله يرحمه مات موت الله يسمه. رزيج، رزيج، عانك عانك يا عمه. قل له لعمك ساجد شلون مات نايف المحيسن؟ هو انشب، هذا كذاب كذاب كذاب. قلها قلها كل هذا الحكي كله كذب بكذب. انا هذا شاهدي، جيب شاهدك يا ابن فالح يا ابن عمي. تهدي بالرحمن، تهدي بالرحمن يا سما، ولا تخليني الشيطان يلعب بعبك. هذا عمي، انت شلون تصدقين انا اقتل عمي؟ سما سس. حسنة؟ اي انا حسنة. شنهي ما عرفتني؟ يو ضيعت العرف. انا حسنة المقوطر. السيد ولك الزيد قلهم يا ابا ويا ابويا. محفوظ انا ما علي، الموت صار جريب وانا خافا من الموت وخافا من اليشم. Oh.